ركوب سمو ربي سراقه أو سمو ركوب الدادة مراتو ركوب سمو السلف ربي سراقه ركوبك آما خيقوتو ربي سراقه ركوب إياه خقرة خهركا خميلة خقرة خأني خمالين سنجاك آما خيقوتو ركوب الدادة خستلف ربي سراقه الدنيا تنرت فيا سيها كنانيسو نما فيا انجرات ربي سيها قدو نما خلي نساء نجاي قبض خطرون سا نجاي قبض قلبي نساء هن نساء نجاي قبض قغرا نساء هندي ميشان غرا خيسا هندي نجاي قبض خميلي نجاي قبض خاركي نجاي قبض قام نساء غوتت نجاي قبض ربي سيها قدو نجاي ربي سيها جراتيسو ربي نجاي ستيهاتو ركبني وسجراتيس ربي سيها فيسو يوم تنسي ركوب ربي سيافا يسو اجي ركوب دوس ربي سيافا يسو قرس ركوب ربي سيافا يسو حركس ركوب ربي سيافا يسو ميلس ركوب ربي سيافا يسو ميشان غرا خيسا بكم فيت ركوب دون دا ربي سيافا يسو قانما فيسو إيسا فيالا ربي سياغا مجيسو الدنيا تنرى هنگا جرات ربي رحمة سياغو غمچو نما جرات ربي سياغو قبري خيستي قاف قرتي الدنيا تنرى ديمتي قنمني سجالة هنتي سليسي بيه سدجاسني سليسني سبرا ديمني خبافتي قاف سر رب رحمة سياغو قبريتي چفه جنة رب سيفاغو قاف چرا خافمت رب رحمة سياغو نما جنة سينو قافي ملتي أدبي ملتي ربي سياغو والمانو رب نواغو والمانو أنا في أتيس سينا دا وجرت سي آمين جتوخانا والمانو ربي نراقبلو والمانو ورا الدنيا تنرتي قمتشون جراتي ربي الرحمة قديفي قبري الدنيا تنا خدتش جلتس ربي الرحمة قديفي قبري ساني جفة جنتا قديفي ربي سبحانه وتعالى وقاتش الرا خاف منس رحمة قديفي جنة قافي ملت أدبي ملت ورقرتي جنة سين ربي نواغل ربي سبحانه وتعالى هريتي سر ربي سنفا بريج هري بريدو ربي سنفا غل بلتين تيسن بلتي بريدو بلتي إسلاما تنيم يمين قبني تهيرارين قبن ربي سنفا غل إلمان كيسن إلمان تولي سنتي غلو إلمان دين إلمان سالي ربي سنفا غل ولمانو ربي نوفا غلو والمانو ربي ريس نوفا بريج المانس ربي نوفا قجلج جيرو تينيت هند ربي نوفا تولج جيرين خيني هنك جيران هند ربي نوفا قمتشيسو رب رحمة نوفا قلو ورا حقا بربادي حقا جلدي مربي نوفا قلو إخا حقا وقارك ورا حقا جلدي ورا باتل وقارك إرافقات ورا توحيدت تارك مراتو ورك نبي محمد صلى الله عليه وسلم ربي قبر ورس ربي نواغدو بدعاء شهوات في شبهات اللي ربنا راقبو ورفدي نفسي جلديم ربنا نغديني ورهك جلديم ربنا واغدو ولمانو ربنا واغمچيسو دين كان اللي ربنا وابرسيسو نمتي دلغ اللي ربنا واغدو نمتي دلغي نمتي اللي غيس ربنا واغدو قبينيانس ربنا واقنانيسو بكم سانس نواقنا نيسو فيانس رب نواقنا نيسو يا دا مراد خين رب نواقوتو آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.